اغاني بيسان عم تغطي على الشامي كثير كثير. لا لا لا، ما دخل الشامي. الشامي وصل لمكان ما حدا بيغطي عليه، يعني مع احترامي لبيسان واحترامي للكل، الشامي وصل للنجومية، يعني صار في القمة، فانتم ما فيكم تقارنوا، يعني فهمت علي شلون؟ يعني الشامي لا مجال للمقارنة. ليش؟ لأنه هو أصلا طلع بشيء mood جديد، يعني هو صنع على الزلمة mood جديد وثبت اسمه وثبت جمهوره وثبت صيته يعني هلا هو اذا بنزل اغنية زبالة ضاربه بس على اسم الشامي، فما حدا بيغطي على الشامي انا برايي، يعني خصوصا بهاي الفترة خالص ما دخل. يعني هلا انا عم بتسمع على بيسان، بيسان لوحدها والشامي لوحده، وخوي الشامي كمان تعرفوا، فالشامي نجم، يعني نجم ما عاد فيك تقارنه بالطالعين جديد.